السلام عليكم اعزائي الكرام، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا اللي غادي نشوفوا فيه مواضيع مختلفه وجدا مهمه، واللي غادي نبداوها بالعثور على قنبله بحي مغربي بسبته. ثم غادي نشوفوا قضيه روسيا والمغرب يستغربان لنشر معلومات حول برود العلاقات المغربيه الروسيه. واخيرا غادي نشوفوا اعتراف قائد من البوليزاريو وإدلاؤه بحقائق صادمة لصحافة إسبانيا. خليكم معايا حتى آخر الفيديو. إذا غادي نبداو بالموضوع الأول واللي كيتعلق بمدينة سبتة المحتلة، بحيث أنه تم العثور على قنبلة بحي كيتواجدوا فيه غير المغاربة، وهذه القنبلة هذه قابلة للانفجار. هذا هو يعني المضمن في الموضوع. وقرب هذه القنبلة هذه وجدوا دراجة نارية، يعني ما عرفوش شكون هو صاحب هذه الدراجة هذه. إذن فتم الاتصال بالسلطات المعنية، يعني السلطات الإسبانية، وجات يعني يحاولوا أنهم يبعدوا ديك القنبلة. يعني وداتها واحد الشرطة اللي هي مختصة في تفكيك القنابل، داوها لواحد المنطقة آمنة باش غادي يفجروها تماك. وتم فتح تحقيق في هذا الموضوع باش يعرفوا شكون هو اللي حط هذيك القنبله، وشنو هو السبب وشنو وعلاش وكيفاش الى غير ذلك. اذا فصراحه القضيه ديال سبته ومليليه اللي كانت رجعت للواجهه في عز الازمه المغربيه الاسبانيه، فشفنا بانه واحد الحزب متطرف، الحزب اليميني المتطرف بوديموس مثلا، كاين حزب اخر اسباني اللي هما بينوا العداء ديالهم للمغاربه، واللي هما كانوا تيقولوا خصنا نطردوا المغاربه كاملين من سبته. اذا ف يعني ما يبعدش انه يكون شي شخص اللي هو اكيد غيكون متطرف، فما نقدروش نقولوا بانها ممكن تكون قضيه يعني حسابات شخصيه الى غير ذلك، ولكن القضيه فيها قنبله. اذا فالقنبله اذا تفجرت راه هي تودي بحياة مجموعة من الناس. إذا هذا اللي دار هذه القنبلة هذه كان الغرض ديالو هو المغاربة بالضبط، لأنها في حي مغربي. إذا فأنا أظن بأنهم المتطرفون ديال إسبانيا، وغادي نعرفوا هذا الشيء هذا في التحقيقات اللي غادي تجري فيما بعد. هذا إذا يعني أعلنوا عن صاحب هذه القضية الإجرامية هذه. ثم الموضوع الثاني وهو الموضوع الخاص بالمغرب وروسيا، وحنا شفنا بانه الاعلام تكلم يعني باستفاضه عن هذه الازمه، يعني كان برود وكان تجميد في العلاقات الروسيه المغربيه. وحنا شفنا البدايه باش كانت يعني بتجميد الرحلات يعني بين المغرب وروسيا، كذلك طائرات استثنائيه روسيه اللي خرجت يعني الروس من المغرب اللي كاينين في المغرب، كذلك الطلبه كانوا يعني مستاءون ما عارفين شنو يديروا. اذا فالصحافه يعني تكلمات كثير عن هذا الموضوع هذا، والسبب قلنا بان السبب حسب ما روجت له الصحافه، وهي المرتزقه ديال الفاغنر اللي بغات روسيا توضع لها قاعده في تندوف يعني بالجزائر، وهذا بدعم من الجزائر، وبشرط انها غاديه تدعم الجزائر بالاسلحه جد متطوره، لان روسيا ما لقاتش واحد السوق اللي تروج فيه الاسلحه ديالها، خصوصا في السوق ديال الهند وكذلك مع تركيا. اذا فبانت لها غير الجزائر، والجزائر يعني تتسابق نحو التسلح. لماذا؟ لمواجهه المغرب من طبيعه الحال. اذا فهذا ما روجت له الصحافه، ولكن اليوم نستغرب لهذا الخبر. هل هو ترويج صحفي اخر يعني ممكن انه يكون غلط، او ترويج يعني صحيح لا ندري. على أي فبعد انعقاد الاجتماع الثامن للجنة المغربية الروسية المشتركة للتعاون الاقتصادي والعلمي والتقني، فكان هناك لقاء بين وزير الخارجية وسفير المغرب بموسكو. وهنا في هذا اللقاء تم التباحث حول مجموعة من القضايا، خاصة اللي كتدخل في تطوير العلاقات المغربية الروسية، والاستعداد كذلك للدورة الوزارية السادسة لمنتدى التعاون الروسي العربي في مراكش، حيث أعرب عن استغرابهما الشديد من المعلومات التي لا أساس لها من الصحة التي نشرتها
بعض وسائل الإعلام حول برود مزعوم في العلاقات بين موسكو والرباط، مؤكدين أن التعاون الروسي المغربي متعدد الأوجه وكذلك مفيد للطرفين ويتطور بشكل دينامي، ويبرز كذلك الدور النشيط الذي يطلع به في هذا العمل المشترك السفير الروسي في المغرب. بصراحة هذا الخبر جاء لينفي كل ما قيل حول العلاقة الروسية المغربية، وخلال هذا اللقاء هذا تمت مناقشة قضية الصحراء والوضع في المنطقة المغاربية. إذن ففي هذا الشأن يعني روسيا عندها موقف من القضية ديال الصحراء، فوزير الخارجية أكد مجددا موقفه الثابت من القضية الصحراوية والمؤيد للتوصل إلى حل متفاوض بشأنه للأزمات والنزاعات على أساس احترام المبادئ الأساسية ومعايير القانون الدولي وكذا قرارات مجلس الأمن ذات الصلة. إذن فهنا روسيا شأنها شأن الدول الأوروبية، يعني في قضية الصحراء فهي يعني لا تدعم المغرب بكل صراحة، ما كاينش هنا دعم للمغرب، ولكن كتنتظر القرارات ديال مجلس الأمن الدولي، يعني داكشي اللي فتاه واللي ملاه واللي خرج به يعني مجلس الأمن الدولي هما معاه، على الأقل تكون الأمور بحال هذه، ولا أنهم يمشيوا يدعموا الجبهة الانفصالية وكذلك الجزائر. ولكن هذا هو اللي شفناه، وهذا ما أغضب المغرب، غير أنه كيبان لي من خلال هذا الشيء هذا أن روسيا تراجعت ربما لأنها شفت أن المصالح ديالها كاينه مع المغرب، وأنها غتفقد واحد الدولة واحد الشريك اللي هو مهم واللي هو غيزيد بها يعني حتى هي للقدام، خصوصا أن روسيا راحنا شفنا السوق الآن ديالها كيفاش بردات، خصوصا هي كتعتمد على بيع الأسلحة بزاف. لذلك فحسب عدة مصادر أكدت أنه روسيا غادية تبيع السلاح للجزائر على أن الجزائر تعطيها يعني تندوف توضع فيه القاعدة ديال المرتزقة ديال الفاغنر، وهذا هو اللي قلق المغرب. على أي هذا الشيء كان صحيح ولا ما كانش صحيح، المهم يبدو أن الآن العلاقة راهي بخير وعلى خير. ربما هذاك الجمود يعني اللي كان غير ديال واحد 3 أيام أو 4 أيام راه هو يعني كان بمثابة القرصة ديال الأذن اللي فيقات روسيا، خصوصا أنها كتشوف الآن يعني جميع الدول الأغلب يعني ديال الدول كلها كتوضع يدها في يد المغرب وكلها باغيه تتعامل مع المغرب، حتى ان روسيا القضيه ديال هاد الفاكسان هذا ديال سبوتنيك اللي كانت غديروا في الجزائر فما بقاتش غديروا في الجزائر. علاش؟ لان الجزائر ماشي دوله اللي فيها الامن والامان، ماشي دوله ديال المشاريع، الان كل شيء كيهرب منها والكل كيتجه نحو المغرب، لأن المغرب هو الدولة الرائدة الآن في الشمال الإفريقي. هذا يعني أحب من أحب وكره من كره، رغم أنه بعض الدبلوماسيين تخرجوا وتقول لك بأن الجزائر هي الكل في الكل يعني في المنطقة ديال الشمال الإفريقي وفي إفريقيا إلى غير ذلك، ولكن هذا الكلام ليس صحيحا، لأنه احنا كنشوفوا الآن الوضع السياسي ديال الجزائر، يعني الوضع ديالها داخليا كاين الحراك، كاين كذلك الاقتتال بين الجنرالات حول الحكم، خصوصا أن الشنقريحة ما بقاتش عنده الثقة في من حوله وخدام كيصفي والاعتقالات في صفوف الماك وفي صفوف الحراك الشعبي وفي صفوف كذلك من حوله اللي كيشم فيهم الريحة ديال أنهم ممكن أنهم يغدروا به، لأن هذا الشيء عندهم كامل مبني على الغدر من البداية. لذلك فهم كينتظروا حتى هما شكون اللي غيغدر بهم كما هما غدروا باللي سابقينهم. إذن فلهذا كل الدول كتهرب من الجزائر باش تمشي توجه للمغرب، لأن المغرب هو الوجهة الآن والقبلة ديال كل اللي بغى يدير شي مشروع كيمشي للمغرب، هي الأرضية الخصبة، كاين الأمن كاين الأمان، كل شيء موجود. إذن فهذا هو المضمن في الموضوع. ثم غنجيو الموضوع الثالث والاخير اللي كيخص قائد عسكري بجبهه البوليزاريو، واللي اعترف لهذوك ما سمي بين قوسين صحافه اللي كانوا جاو يعني في المناطق قرب تندوف، يعني في المناطق اللي هي قرب الحدود، كذلك قرب الجدار الامني، وكانوا تيصوروا الى غير ذلك، وتم نشر واحد الاخبار اللي هي كاذبه بانه راه الجيش المغربي تيقذف، ولكن لم ينشروا صور عن هذا الامر. وهذا اللي غادي ياكدوا هو هذا الكلام هذا ديال واحد يعني قائد عسكري في جبهة البوليزاريو اللي قال لهذوك الناس ديك المجموعة اللي كانت وهم إسبان، قال لهم بأنه احنا
راح ولينا خايفين من الجيش المغربي، يعني ان الاسلحه اللي عنده فهي جد متطوره، وحنا ما يمكنش نضاهيو المغرب في الاسلحه ديالو. وتكلم ليه على الدرون، قال له الدرون ملي كيدوز راه حنا ما كنشوفوش، يعني كيبان وكيتخبى فواحد الوقت اللي هو وجيز بحيث حنا ما كنعرفوش يعني فوقاش ممكن يخرج لينا. اذا يعني كلام صراحه كصبي يحكي عن شيء اللي هو غريب. يعني هنايا راه صافي كما نقولوا المغرب هرب عليهم بزاف، بحيث قال كذلك بان الحرب التي تخوضها الميليشيات فهي مختلفه الان عن الحرب اللي كانت في السابق، لان الان المغرب عنده اسلحه اللي هي متطوره. الجيش بلا ما يدخل للميدان عنده الاسلحه اللي كتراقب، واللي ايضا الا بانت لها شي حاجه بحال الدرون كتبان لها شي حاجه كتقذف. اذا فهذا امر اللي هو يعني جد متطور. وهناك اسلحه اخرى اللي المغرب يعني ما مخدمهاش لحد الساعه مع البوليزاريو، ما خدمهاش نهائيا. وحسب البيبليكو صحيفه اسبانيا اكدت وصرحت ان طائرات الدرون العسكريه التي اصبح يمتلكها المغرب صارت اكثر كوابيس عناصر البوليزاريو، حيث لا ترى ولا يسمع لها أي صوت وتظهر وتختفي بسرعة، مما جعل الميليشيات تعاني من الوسواس ويبدأون في التحديق في السماء بعد أي عملية ينفذونها. ثم أكد أن هناك فارق كبير في ميزان القوى والتكنولوجيا بين الميليشيات والقوات المسلحة الملكية المغربية، مما يجعل بوليزاريو معرضة لتلقي هزائم وخسائر ثقيلة دون أن تحدث أي أضرار كبرى للجانب المغربي. إذن فهذا راجع للترسانة العسكرية اللي حاول المغرب أنه يطورها ويجددها، وهذا ترقبا لكل ضربة من ناحية العدو، لأن هذه الأمور هذه فكان مستعد لها المغرب وما زال كيستعد لها، لأنه ما كنقدروش نعرفوا أشنو ممكن يكون من بعد. خصوصا أننا كننتظروا الآن مجلس الأمن الدولي والقرار اللي غادي يخرج به. احنا كنشوفوا الجبهة كيف السعرات لا هي ولا الجزائر من بعد التقرير ديال أنطونيو غوتيريس ما عجبهمش الحال. إذن فهذه الأمور كلها واضحة الآن. إذن فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، مبقى ليا إلا نقول لكم السلام عليكم.